ديالنا كاملين. المغربية للألعاب والرياضة كتعتني به كل نهار. تمتعوا كيف بغيتوا. MDJS معا بروح رياضية. راه درنا مستوى قدو قداش مع الساحل العاج وخسرنا بواحد. مستوى قدو قداش، وحتى واحد ما هضر على المستوى، كلشي هضر على الهزيمة، حتى واحد ما هضر على المستوى كي كنا، حتى واحد ما قال بان الساحل العاج هربت بجدها. واذا كان ديال الخواطر خصنا كنحققوا نتائج، اذا كان ديال الخواطر ما كنحقق نتائج. اذا كنت نحقق نتائج ومثال اي مباراة نحقق بها الهدف تاعي بالخواطر فانا اصيب. اذا كان شي حاجة اخرى بان راسي قاصح فانا حتى انا اصيب.